Hi guys، كيفكم؟ شلونكم؟ تمام. اليوم الفيديو جديد. طبعا الفيديو اليوم عبارة عن يعني فيديو لسه اول فيديو، يعني انا ما اول فيديو، بس انا حعمله كأول فيديو عشان تعريف القناة ونحاول ندعم بعضنا وهيك. فطبعا حصمم شخصية معكم، let's go نصممها مع بعض، وعشان نحاول نتأقلم مع البعض مع البعض مع البعض و let's go. Okay، هون في عندي كثير شخصيات، حنصمم كثير شخصيات مع بعض ان شاء الله، ونعمل قصص واشياء. فانا صممت هذه الشخصية بس لسه يعني ماني متأكدة منها، بس حنحاول نشوف. Okay، حبيت الشعر وهيك، فحروح على طول على الملابس على السريع. طبعا هاي حلوة كتير. Okay، في دولة حتى هيدي cute، في هون دولة بيجامات cute. Okay، في هاي كمان حلوة، في هاي تبع خدام. Okay، هاي كمان حلوة. انه ايش هال vest؟ Okay، حلو، حتى تيشرتات. No، هاد اسود وحلو، حبيته. يلا بين تبع الطهات، مش عارف. هي التنورة مرة تجنن، بس طبعا ما حتلبق معها طبعا يعني. بس قلت انه لو عملت التنورة انه مع top، يعني مثل لو مو هذا مرة طويل، top يعني قصير شوي، بس شوي يعني مش كتير، عشان يجوا انه مطابقين مع بعض. Oh، هاد so cute، شوف هاد، wow، شو هاد، wow، كلهم زبطوه. Wow، والله حبيت، اقسم بالله بجننوا. Okay، بما انه خلص الاول عملناه هاد، طبعا مو هذا، حامل اليوم فاتح وحلو، فغيرت رأيي guys مرة ثانية. Oh، شوف هاد البلوزة مرة تجنن. حبيت هدول، مو ده، مش عارفة وين. No no no، حبيته. Not that, not that. Okay، ده I think no. هاد كتير حلو، وال shoes كمان ظابط، بس تحس انه هذا احلى. و اعتقد حعمل vest لانه نحب برد حاليا، مو هودي، vest انه يكون مرة خفيف. لو كان في vest يعني مو مثلها طبعا، vest هيك شوي صغير بيبين style وهيك كان زبط احلى، بس it's okay. طبعا خلاص حترك هيك ال look، finally look. شوفوا كتير حلوة، في كتير شخصيات مش عارفة، اقسم بالله انتو بس خبروني وانا بصمم الشخصية يعني لكم وبس. كتير بجننوا. اخيرا guys تواصلت مع الشركة وهيك فتحوا لي. Anyway، يلا نكمل. بتعرفوا اني لسه ما حدثت افاتار، كتير مكسلة، شو راح احدثها؟ بس okay حدثها. طبعا انا شفت المدينة حدثتها، بعدين رجعت عملت اعادة للعالم باختصار. Oh، ايش عملت؟ Okay okay guys، خليني افرجيكم الباقات كلهم مفتوحين، بس لسه ما فتحت ولا واحدة. Okay، هدول طبعا مجانا، شوفوا هي معناها مجانا. شوفوا، خليني طبعا افرجيكم. هي تبع الموية كمان مجانا. في هاي كمان ما مجانا، مفتوحة. هاي دا المستودع، شوف كلهم فيهم كلال. طبعا حفتح واحدة مع بعض، بس خليني افرجيكم كلهم. هاي تبع السيارة، في كمان هاي تبع السيارة الحمراء، تبع school، تبع شخصية خلص احنا فاتحينها. في كمان هدول المستودعات، في كتير اشياء كلهم مفتوحين، يعني كل الباقات مفتوحين. شوفوا قاعدين بتشوف حالي. Okay، هاي كمان مجانا. ف okay، في كمان هيدي مفتوحة. شوف كل شي كل شي، حتى هيدي، حتى هيدول اللي كنا بنحبهم. في كمان هذا تبع البيت لطيف، كثير اشياء مفتوحين. طبعا اذا رحنا حدثنا اللعبة كمان حفتح لنا كل الاشياء، يعني قاعدين بتشوف حالي كل شي مفتوح. Wow، مش طبيعي. شوفوا في كمان هون تبع البحر وهيك، يعني كلهم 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 باختصار. وفي كمان هون هيدي تبع school، وهيديك تبع الفضاء، مش عارفة. Okay، هون كمان هدول خلص فرجيتكم اياه. Okay، تبع الفرح، تبع اليخت، تبع ال sweet baby shower، في princess birthday. دول كتير كتير اشياء. هيدي كمان مش عارفة، يعني كنت بعرفها حتى هلا. Okay، في كمان هيدي، يلا كمل. وفي finally كمان الملابس. خلينا ندخل لهم في كلهم. شوف clan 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 clan، حتى هون يعني كلهم، حتى هيدي. شوفوا كل الباقات باختصار. برجع أعيد، أو كل pet اللي كنا بنحبهم، حتى شوفوا تبع الكلب، قطة. هون كمان تبع في السباحة وهدول، يعني كل شي مفتوح قاعدين بتشوفوا. شوفوا كمان هون، دقيقة. okay هدول خلاص وبس. خبروني تحت بالتعليقات إذا بدكم أخبركم الطريقة، وبس، bye.